السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم جوج اقتراحات اللي هما ساهلين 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 وبنانين في نفس الوقت، وكل شيء كيعرف هذا البغرير هذا، وكل شيء كيعرف الحريره البيضاء ولا الحسوه ديال السميده، ولكن كنزيدوا فيهم واحد الاضافات اللي كيعطيوهم واحد البنه كثر وكثر وكثر وكثر. ان شاء الله غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. عندي هنايا اللي غادي نصايب معكم بغرير جوج زلايف ديال الدقيق الفورص. كاين اللي كيدير السميده، انا ما كندير السميده، كيعجبني الفينو الاغلبية، كندير زلافه الفينو كيجي فيها زوين. السميده كتجيني شوية ثقيلة. عندي هنايا جوج خميرات حمرين. هانتوما هذا علاش كنغربل، ضروري التغربيل، كيبقى لك داك شوية ديال ضروري تلقى شي حاجة ماشي هذاك. معلقه صغيرة ديال سنيده، معلقه شوية ديال، راكم عارفين الملحة على حسب القياس ديالكم، اللي كاين اللي كيبغي الملحة كاين اللي لا. والخميره ديال المعجونه. وهنا الماء بارد، راه كلشي كيعرف يدير بغرير، غير اللي ما بغى يعرف. البغرير من اسهل الامور، اي واحد جا عندك ضيف وكتكوني ما عندك حتى حاجة في الدار كتقولي اجي شنو غندير، اجي ندير بغرير. بغرير راه ساهل دغيا كيوجد وما كيكلفش قوة الوقوف والتماره. غنديرو بغرير، انا براسي كتوقع لي ملي كنديرو بغرير راه كيصدق كاع ما صدق. المهم حيت بغرير واخا كنقولوا عليه ساهل راه في نفس الوقت راه صعيب. يقدر نديرو المسمن يصدق، نديرو الكيكه تصدق، اي حاجة تصدق. بغرير راه غير زهر، راه بعد شي مرة يصدق وتكوني هي على غفلة صايبتيه هكا غير رونتيه ما درتيش بالك فيه واش يصدق ولا ما يصدق وكيصدق. ايوا هذا علاش قلت ارا نشاركو معكم ونقول لكم شي حوايج اللي انا خلاتو يصدق اللي ما خلاتو يصدق. هذه كتجربة. هنايا كنطحنوه بهذا ال mixeur كما كتشوفوا. هنايا الاقتراح ديالي اللي انايا درت فيه وعجبني صراحة، كاين الناس اللي كيبغيو البغرير صفر، كنديروا شوية ديال الزعفران شعره وكيجي بنين، والنكهه حتى النكهة فيه واحد النكهة ديال الزعفران شعره، وفي نفس الوقت اللوين كيجي ذهبي. وهذوك الناس اللي كيبيعوا البغرير على برا وكتقولي ناري على بغرير كي داير شحال زوين وصفر وديال السميده، داك راه شي الفورص هو دايرين وكيديروا فيه كيسميتو، كيديروا فيه الزعفران ولا الخرقوم، المهم كيلونوه وكيقول لك هاك ها البغرير ديال السميده. المهم ماشي سميده. هنايا كنخليوه يرتاح من بعد ما طحنتو وعاود طحنتو طحنتو وعاود طحنتو، راه حتى تطحن مزيان وطلق داك الفقاعات كما كتشوفوا. من بعد درت له الميكا، هذاك البلاستيكه، داك البلاستيكه غطيتها به باش دغيا يتفاعل ويطلع شوية يختمر، حتى هو كيبغي شوية ديال يرتاح. ومن بعد ملي كيرتاح كيولي قساح واحد شوية، بحال كيولي كيشرب، بحال كيرتاح هو كيشرب. زدت واحد شوية د الماء وكنبقاو نحركو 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 تبارك الله حتى المهم هو راه كيبغي شوية ديال التحريك كما كتشوفوا معايا. ومن بعد غنخليوه عاوتاني يرتاح. هنايا غندير معكم السميده اللي قلت لكم، ولا الحريره ديال السميده الغليظة، انا كتعجبني، كتجيني بنينه وخفيفة وظريفه صراحة للفطور. وحتى الفطور الصباح درت واحد ما تشوفوش داك الكمية ديال الماء راه كثيرة، ولكن مازال غادي تولي قليله غتشرب. درت معلقه ديال الزيت البلدية، واحد شوية ديال الملحة، كنحرك مزيان، وزليفه ديال السميده. هنايا تقريبا عندي واحد لتر وشي حاجة ديال الماء، واخا كيبان لكم داك الماء كثير، المهم راه ما تديو على داك الماء راه باقي غيشرب. هنايا المقله عندها دور كبير في البغرير، عندك العجينة كيفاش غتعجن، كيفاش غادي فوقاش تختمر، حتى هو راه عنده دور. هاد المقله هي صراحة واخا رخيصة، هاد المقيله هادي الصغيرة انا كتعجبني هاد المقيله الصغيرة، كتعطيك داك البغرير الصغيور زوين كيجي مسرار فوق الطبلة. المهم كل واحد كيهز وحيده، ولكن هاد المقله اعز مقلة في المقالي كاملين اللي كتكون عندنا في الدار. هنايا البغرير كنديرو كنخليو المقله حتى كتسخن. كاين المقله اللي كيبغي تبردي المقله، وكنبقاو انا دازو عندي بزاف المقالي ديال البغرير، كنت المقله كنبقى نبردها وخصني عاوتاني نعاود ندير فيها عاد كيصدق. هاد المقله هادي لا، هاد المقيله خص المقله يكون سخون وديري فيها. كما كتشوفوا بغرير كما قلت لكم ساهل وهو صعيب، ولكن البغرير اللي كنا كنعاودوا لنا عليه جداتنا وكيعاودوا عليه الناس اللي كانوا كيعرفوا له النيت، وما دابا راه حنايا كنرونو. صراحة بغرير ماشي بغرير، كان كيطيب على الطين وكان كيطيب، كنا صغار وكناكلوه من عند الجيران وعند الناس الكبار وعند جداتنا، كانوا كيعاودوا لنا. بالنسبة للمناطق ديال تازا كاين اللي كيقول خرينكو، ولكن اش من بغرير تبارك الله، بغريره قد الطبلة، ولكن كي دايرة تبارك الله كل جعابي، ولكن تاكلي فيها انت والجيران، غير وحيده تبارك الله. انا كنعقل على صغري فاش كنت باقي صغيرة وكنتذكر، راكم عارفين ولاد صغارين كيلعبوا برا، وكنجريو ونقزو وكندخلو كيعطيونا وحيده ويقسموها لنا، حنا ب4 ولا ب5. هنايا السميده اللي طيبنا، وكان بغرير تبارك الله كيجي على اصوله، كانوا كيديروا له قوامو ويتوضاو ويطرفوا ويعجنوه. ودي كنتذكر داك الايامات فاش كنا باقيين صغار وكنعقلوا عليهم كيديروا هاد الطريقة هادي. هنايا هاد السميده اللي كيزينها الصراحة هو الحليب نيدو. اي حاجة بالنسبة للرز، شعرية محمصه، اي حاجة كنديروها بالحليب، انا كنديرها بنيدو، ما كنديرش الحليب العادي ولا داك الحليب ديال البقر ولا ديال الكراطن، ما كنديروش، ما كيجي لا علاقة، كيجي الماء في جيه وهو في جيه. ولكن نيدو صراحة اللي بغى يتقن هادشي جاري يشربو في دارو ويبقى يشرب حتى يشبع وما يشبع منه، هو يدير الحليب نيدو. هنايا من بعد ما طاب حيدته فوق العافية، زدت عليه الزعتر. الزعتر كيعطيه واحد النكهة والبنه صراحة غزاله خطيرة. هنايا واحد المعلقة ديال الزبدة، كما كتشوفوا الزبدة الاصلية البلدية ديال البقر ديال البادية تبارك الله، كي كتبان من اللون ديالها صفراء وكتعطي واحد النكهة او غزاله ما تشبعوش منها. هنايا هاد الحريره هادي البيضاء، واخا انا كان عزيزه عليا صراحة الحريره الحمراء اللي هي الحريره الاخرى، ولكن حتى هادي صراحة زوينة كنديرها انا بلا رمضان بلا حتى شي حاجة. بالنسبة للبغرير هو هذا كله مجعب، كله تبارك الله بالعوينات، كله كيحمر الوجه، ما تلقى حتى شي وحده خاسرة ضايعة. ولكن تبعوا هاد المراحل وغادي يصدق معكم. شوفوا الخفة، شوفوا الزين، شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي، شوفوا الزعفران الشعرة كيفاش عطاه اللون وكيفاش كيبقى حتى داك الجعيبات فيهم الزعفران الشعرة. المهم الفطور ماشي ضروري يكونوا الشهيوات كتارين عاد باش ناكلو ولا عاد باش نجلسوا فوق الطبلة اللي كان يتكال. الاساس هي العبادة، والاساس هو الانسان يصلي ويهش شوية القران ويدعي مع خوتنا الفلسطينيين، ويكون ما يضيعش وما يلوحش النعمة الله سبحانه وتعالى. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر.